يقدم لكم هذا البرنامج برعاية أوريدو. الشمس، l'humidité وال lissage كاع يأثروا على الشعر تاعنا. سانسيلك الجديد إصلاح فوري للشعر التالف، مشبع بسيرام الكيراتين اللي ساعد في إصلاح علامة التلف من الغسة الأولى، لشعر ناعم ولامع في أي وقت. اكتشفوا la gamme سانسيلك shampoing و après-shampoing الجديدة. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية فانتا. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية كم بيبي، لكل طفل كم بيبي. تحديت الايام، جرعت من الكلام، بين قلوب في صحاب، مشيت معاك في ظلام، كنت عينيا ضي الدنيا اللي فات عليا هونو الغرام. سمعت كل دموع غني، قست الجراح، وكل قلب موجوع مسجون في اللي راح. يا روح ما بعدك روح، ما ينفع غير سماحة، من دلد الغالي ما نروح، مهما دمع عيوني طاح. ويا يا يفوتي يا سحابة، يا شجرة فكي العرف، ويا يا يبني يا مش غابة، من المحبة شديد ويضعف. ويا يا يفوتي يا سحابة، يا شجرة فكي العرف، ويا يا يبني يا مش غابة، من المحبة شديد ويضعف. القلب الكبير. اجري يا ام الخير اجري، شوفي الحاج راهو خطب قمره من عند الهادي، والهادي قبل. علاش ما كانش حل من غير هذا؟ رضيتي تبدلي للسعيد ولد الخدامة اللي رماتو حيزيه. قمرة عيب الهضرة هذه، حزيه يا مرتي. انت اللي عطيتيهم فرصة وسبه باش يشدوك من اليد اللي توجعك يا قمره. يا سعيد بيتزوج، البركة يا سيدي، هذا خبر يفرح. يتزوج مع الطفلة اللي بغاها قلبي، الطفلة اللي عشقتها، الطفلة اللي راني نرقد ونموت بها، الطفلة اللي من نهار اللي شدها رجعت الفرحة لحياتي. مادامني في هاد الدار عمرك ولا راح تتهنى مع مرتك، فكرها مليح هادي. طول عمري نشوفها كيما اختي، طول عمري نشوفها كيما هذيك الطفلة اللي ناقصه عقل وغير تاع مشاكل، ودركا راكي تخلصي واش درتي. ما راحش نقول لك حبيني، خاطر انا عمري ولا راح نحبك. Je te conseille de revoir tes comptes. Et surtout, de ne pas t'aviser de méditer contre moi avec quelqu'un d'autre. يما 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 يا الحواجة، يا يما يا الحواجة، وين نصيبك وين؟ يما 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 حنانتك محتاجة، يا يما حنانتك محتاجة، نبكي عليك بالعين، نبكي عليك بالعين. يروح في نهار كيما هذا. اليوم حابة يزوجوني، حابة يحكموا عليا. عيط نبكي، نعيط نعيط، واحد ما سمعني، واحد ما وقف معايا. علاش خليتوني ليا؟ على هنا كاتب لي غير الشقا في هذه الدنيا. ربي كي يحب عبد يبتليه. انت يا ربي ابتلاك باش يشوف كذا تصبري ولا لا. وانا نعرف بنتي قادر على شقاها. ما بقيتش، عييت. اديني معاك اليوم، الموت خير لي. مازالت الدنيا بحذاك، وطريقك بعيدة يا قمرة بنتي. نهار تضحكي فيه ونهار تبكي فيه، لا ضحكة تدوم ولا دمعة تقعد. هيا نوضي نوضي، خليني نفرح بيك ونطمن عليك. هيا. حتى انت يا يما بعتيني كيما باعوني هما. واش تعرفي على المكتوب؟ غدوة تزهالك الايام وحزنك يولي فرح وتنساي اللي فات. هيا نوضي نوضي باش تدي روحك. هيا قمرة قمرة نوضي، قمرة قمرة قمرة. هنوضي بركة قمرة. يما يما، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. نام نام، سمي سمي. شو مجيبك انت على صباح ربي؟ شو مصباح ربي يا طفلة؟ اليوم نهار عرسك، نسيتي وقيلة؟ هيا نوضي بركة قمرة نوضي، البنات مصباحهم ما يستناو فيك باش تروحي الحمام. زينة حزية. حمام؟ ايه. وعلى قال لك بيتو يمرمدوا فيها في الغرقة؟ شوفي الهضرة اللي تهضر فيها. هكا على بالك العروسة لازم تروح صبحة عرسها الحمام. كاين حمام في الدار، علاه نروح للدوار؟ ايه نندب. هتبدلينا العادات درك؟ هكي عارفة هادوهم العادات تاعنا. فانتي جاية تقلقيني على صباح ربي؟ الزواج وزوجتوني، شو راكم حابين تاني؟ قيليني وخرجي منا. قمرة، ها قمرة، أفريك أنا مش حابة أشوفك متهنية وفرحانة، بصح الله غالب شحال ندير. هو ربي عالم معزتك عندي أكثر من أي وحدة في هالدار، وما جيتش نكسر لك راسك أصبح ربي، نجي نوقف معاك باك نهار عرسك. يا سيدي حطني أختك وجيت تحيرت عليك. مش حابة نتزوج. طاوية. سلام سليمان. سليمان. oui. سنيوات على تاي. oui oui. روح روح. عندي القهوة. صحيت. ضاوية. نعم. راكي شابة اليوم. يعني بكري نهبل. ما تقوليش برك حبسني باه تقولي هاك. لا لا. حبستك على واحد الحاجات نهضروا عليها. اللي هي الاتفاق اللي كاين بيناتنا. ايوا سيمان الليلة ليلة عرس وزيد راني وصيتها من واحد ما يجبد لي على الخدمة. واقيلا عفات لك جيت نحوس على طبيب. زرعتك كلها هداوي عندي ما تزيدش عليها. مالا ندخلوا في الموضوع. انا جيتك باش ترجعي لي بلاصتي. واش هاد البلاصة اللي ديتها لك باه نرجعها لك انا؟ بلاصتي تاع زمان كي كانت عندي السمعة تاعي، الله الله، الناس يتاويو كاع عندي قبل ما يجوا كاع عندك. قول هاك من الاول. شوف انا تحت عليك الظرافه، كي شابه وعجبوني عينيك، وانت جاي عينك على خدمتي وبلاصتي في الدوار. شوف سليمان، هاد الخدمة انت كنت تحاول فيا باه نخدمها، الله يسهل عليك. درتك باش تعاونيني ولا نسيتي؟ ماشي باش تديري الغاشي. يا خويا انا نقول لك حاجة، هاد الخدمة انا عجبتني وما نسمحش فيها، وزيد ما نسحق حتى واحد يشور عليا، فهمتني؟ هكا هذه هي، سهل. ربي يهديك ضويا، سميني مليح. طيب سميني واش نقول لك؟ قول سليمان، اني لاتي. هي عندي حل مليح لينا بين زوج، ليك وليا. اللي هو؟ واش رايك لو كان انا نداوي الرجال وانت تداوي النساء؟ ياه، الرجال اللي جوني نقفل عليهم باب نقول لهم روحوا عند سليمان. حبيتيهم داخلين خارجين عند الحاج. هذه هي الخدمة، وزيد الخدمة ما فيهاش عيب. زين دا واش دخلك؟ كيف هذا واش دخلني؟ ما فهمتش. لا انت بايع ولا انت خويا باه تحكم فيا. ولي يشوفك هاك يقول لك راك غاير عليا. غاير عليك؟ كيما سمعت. المفيد هذه كلمتك الاخرانية. سليمان انا كلمتي قلتها وما زيدش نعاودها، ولا ما عجبكش الحال الدوار فيه واحد كبير يقولوا له الحاج، روح شكيلو. Merci, au revoir. كيفاه؟ Au revoir. Merci, au revoir. ايه ضوية. Merci, au revoir. شوف يا سيدي شوف. سعدي بنتي كبرت وشفتها عروسة. ربي يخليك لي. إن شاء الله بنيتي. بصح لا ما لبستيش الويز هكذا باه يعرفوا واش تسوى بنت الويزة العزيزة. شوفيك يا انتي طفلك اللي راهي سامعة بينا، والله ما راهي سامعة لا بيا لا بيك، أي مودرة في عالم آخر. غير انتي برك الفرح وزهي اليوم. هي فرحك وفرحتي. الشمس، l'humidité وال lissage كاع يأثروا على الشعر تاعنا. سانسيلك الجديد إصلاح فوري للشعر التالف، مشبع بسيرام الكيراتين اللي ساعد في إصلاح علامة التلف من الغسة الأولى، لشعر ناعم ولامع في أي وقت. اكتشفوا la gamme سانسيلك shampoing و après-shampoing الجديدة. واش كاين غير الخير جلول؟ عيسى على بالك من وقت انا عارفك. علاش راك تهضر لي في هاد الهضرة في هاد الوقت بالذات؟ قلت بالك مازالك حاسب روحك جديد عندي ولا ما نعرفكش مليح. نسيت واقيل عندنا 10 سنين ملي حنا نتعرفوا. كي عاد على بالك بهاد الشيء، واش اللي خلاك تضربني في ظهري يا عيسى؟ ماشي انا جلول هي. هذا الشيء كامل اللي درته في حياتي. تبان لك انت وهي تقدر تكلخوا لي. فرانسواز، لعبت بزاف يا عيسى. Je suis désolée, Issa. يركبك في حصان بيض هدية الزين الغالية. الضوية الضارب يدوي ويرعد، يا الجبال عليه ترد، يركبك في حصان بيض قمر الزين الغالية. الضارب يدوي ويرعد، يا الجبال عليه ترد، يركبك في حصان بيض هدية الزين الغالية. فطوم خلاص لبستيها؟ باش نقول لك ام الخير الحنانه، عمري لا شفت قمره كيما هك. هذا وين بنتي ما صح والله على تشف. هي تكبر فطوم وتفهم كل شيء. المهم انت واش بك الحنانه خويتي تقول عليك بيت الشرف الهزة هذاك شوية والله زيدي حرس بنتك. هيا نقول لك يا هيا غني لنا شوية. هو صح هبلتي يا فطوم. علاش هبلت الحنانه خويتي؟ انت في عرس صغيرك ظل صوتك يلعلع، علاش في عرس بنتك درتي هك؟ هيا برك وراسك هيا. ماشي كيف كيف يا فطوم، ماشي كيف كيف. لا لا كيف كيف والله. هيا وراسك برك والله خير تغني يا نسا. هيا والله خير تغني. هيا خيتي هيا حاولوها شوية والله. هيا برك هيا خير الحنانه والله حمزة كامل تحاول فيك. يما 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 يا الحواجة، يما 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 لحنانتك محتاجة، يا يما لحنانتك محتاجة. وين نصيبك وين نبكي بدمع العين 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 العين. طالت الأضرار يا يوم، طالت الأضرار، طالت الأضرار يا يوم، وطالت الأضرار، طالت الأضرار يما، وانكشفت الأخبار يما، وانكشفت الأخبار. لاموني الناس يا يما، لاموني الناس، لاموني الناس يا يما، لاموني الناس، لاموني الناس يما، وزادوا لي الوسواس يما، وزادوا لي الوسواس يما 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 يا الحواجة، يما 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 لحنانتك محتاجة، لحنانتك محتاجة. نبكي بدمع العين العين العين. اشتقتك العين يا يما، اشتقتك العين، اشتقتك العين يا يما، اشتقتك العين، اشتقتك العين يما، وراح قلبي حزين يما، وراح قلبي حزين. خوتي الاخرين يا يما، خوتي الاخرين، خوتي الاخرين يا يما، وخوتي الاخرين. خوتي الاخرين يما، عنك سوالين يما، عنك سوالين يما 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 يا الحواجة، يما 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 وحنانتك محتاجة، لحنانتك محتاجة، وين نصيبك وين نبكي بدمع العين العين، نبكي بدمع العين العين العين. سمحولي والله ما نزيد نعاود. حيزيه بعثت لي message عمبت لي امير تزوج، حسبت لي واش حسبت لك؟ واش حسبت لك الحنينه؟ زوجناك شفتي بعينك، زوجتها بزيد وانت تكملها درك بهنيها هنيها. انا عارفه واش من هنا طفله فيها هنا تشف هنا لاباس بيها هبل ما يخصها حتى شي طبق جات في منا خلاها لنغير. يلا يلا خويتي يلا خلينا نشوفوا معارضنا لتحت الناس تبهدينا خليناهم وحدنا. بس بنتي بالك تعطلي كيما راكي هكذا. يلا هاكلي روحك وسجي روحك، الناس اللي تحت بهدلتينا ما تكمليش علينا، فهمتي؟ يا المهبوله لا ولدي امير كل ما نقول خلاص تهنيت تعاودي ترجعي لي. قدم لكم هذا البرنامج برعاية أوريدو. قدم لكم هذا البرنامج برعاية فانتا. الشمس، l'humidité وال lissage كاع يأثروا على الشعر تاعنا. سانسيلك الجديد إصلاح فوري للشعر التالف، مشبع بسيرام الكيراتين اللي يساعد في إصلاح علامة التلف من الغسة الأولى، لشعر ناعم ولامع في أي وقت. اكتشفوا la gamme سانسيلك shampoing و après-shampoing الجديدة. قدم لكم هذا البرنامج برعاية كام بيبي. لكل طفل كام بيبي.